Here in the wake of dawn I see you shine. صباح الخير البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم قررت انني غادي نفلوغ لكم شي يامات، ما غاديش نفلوغ نهار واحد كوم سا يجي لو فلوغ ان بو المهم يجي شويه طويل. فقت قبيله درت ما روتين سوا ما بغيتش نوريها لكم حيتاش ديجا وريتها لكم في الفلوغ اللي فات. دونك دابا دايره لو ماسك لو ميم ماسك اللي كنت وريتكم داك المره. عندي شي حوايج هنا منشورين، غادي نجمعهم وغادي ندور لا ماشينه لافي. فوالا جيت نقول لكم صباح الخير ونتلاقاو من بعد. فوالا مشت شعري جمعته خليته باش ينشف، ودابا غادا لابوست حيتاش البارحه جا عندي الفاكتور اللي شي 3 د ليكولي غنمشي نجيبهم دابا. او ميم طون باغا ما عرفتش شنو غنتغدى صراحه. هذه شي سيمانه ما درتش لي كورس، دوكو ما عندي حتى شي حاجه في الدار باش نطيب فريمون حتى شي حاجه، وما عرفتش شنو غناكل. ممشي حتى شي حاجه اون بارتيكولير ما عرفتش. بون غنمشي بعدا نقضي في لابوست الغرض اللي غادا عليه، ومن بعد غادي نشوف شنو غادي نمشي ناكل. كما شفتوا كنت غادا لابوست وكاين واحد السينما هنايا في صغار خليل. هاد السينما غالبا كدير دوك الافلام الغابرين اللي المهم ما كيديروهمش في السينمات الكبار. وكنت فاش يلاه جيت اول سينما درت هنا في فرنسا هي هذه. كانوا داروا فيها جو بونس ماتش لوف ديال نبيل عيوش. ودابا كما صورت لكم دايرين لافيش ديال الفيلم الجديد ديالو، وبغيت نمشي نشوف. ما قدرش اليوم وغدا حيتاش لي زورير اليوم مع 8 انا خدامه وغدا خدامه. جو فوا الحد واش غادي يكونوا لي زورير مناسبيني ولا لا، حيتاش غالبا تيعجبني نمشي للسينما هكا شويه ماشي مع 2-3 د العشيه، داكشي نجم با حتى هكا يكون الظلام الحاشي شويه. بون جيسبر يبقى حتى السيمانه الجايه و كوم سا نشوفو نقول لكم كيفاش جاني، حيت الاول ما عجبنيش بتاتا، ما فيه حتى شي استوار، ما فهمتش شنو هو حتى الميساج اللي باغي يدوز ميساج ما كاين لا ميساج لا حتى شي حاجه الصراحه. المهم غنشوفوا هذا الفيلم الجديد ونرد عليكم من بعد. هادشي هاد العقبه كتسخفني بنات. رجعت خديت اون طارطو سيترون ميرانغي، كنت باغا ناخد شي حاجه او فريز مي ما لقيتش. خديت هاد لو جو هذا ديال تروبيكال، شربت نص في الطريق، عرفتي فريمون اليوم اصطاد بزاف ديال خرجت بحر صراحه. وخديت بيتزا اوتيل كنوريكم. ولي شي خرج من الدار دابا كنساين البوس. هادشي جايه كنجري حيت تعطلت وما جاش في الوقت، والبوس ما جاش في الوقت. المهم شعري تنمشي تما عاد نجمعو مزيان حيت مع تعطلت بقيت كنخربق فيه، جمعته دغيا مازال اصلا ما ناشفش كومبليتوم وصافي. نتلاقى. صباح الخير البنات، صباح الخير صباح الخير. هزت الدوزان هزت البريسري وصاكي فيه حوايج حيتاش اليوم كنبقى ما بين 3 نخرج مع 3 وندخل حتى 7:30. ديما السبت سهلي تنكون خدامه الصباح والعشيه، جو ديتيست. اولا خاصني ساعه باش ساعه قبل، مثلا اليوم داخله مع 12:30 دابا راه 11 وتولوت انا خارجه من الدار، خاصني ساعه ديال الطريق مع البوس كيبقى غادي وكيحبس غادي وكيحبس. المهم وبين 3 وسميتو ما كنقدرش نرجع للدار، غير غادي نعيا، خصني ساعه د البوس باش نرجع وساعه باش نمشي نعاود نمشي للخدمه. دونك كنبقى تما نجلس فواحد الماكدو تما كاين هنا حدانا، وديت بيسي باش نحط لكم واحد لا فيديو. صباح الخير البنات، جو سي ديزولي باح كنت كنهضر معكم راه تشوفوها في الفلوق حتى تقطع مي حيتاش المهم كنت كنفيلمي بالتليفون و حتى طفى، ما كنتش داير شارجور دونك ما قدرش نكمل لكم نهار كامل. المهم راه من داز نهار عادي الخدمه
مع فاش خرجت مشيت حطيت لكم، خدمت على لا فيديو حتى حطيتها لكم. دابا كنوجد راسي نخدم غير ساعتين اليوم، جو بونس نجي نمشي نتفرج الفيلم. كنفطر خديت هاد اوريو البارح، خديتو من واحد السوبر مارشي تما الانتر مارشي. شوفوا رقيق عرفتي بنين واعر، دقت منه وحده كروستيون وبنين ما تقيش زعما خفيف. غادي نشرب شي كاس د الحليب ولا كاس د العصير، ما عرفتش شنو كاين، ما عنديش واقيلا كاع الحليب. بون المهم غادي نوجد راسي وغادي نمشي. غالبا نتلاقاو في العشيه فاش نمشي نتفرج في الفيلم، ولا قبل فاش نرجع من الخدمه. بغيت نوريكم دي تروك وصلوني ونهضروا شي شويه. ايوا اليوم صبحت شميشه. البارح عرفتي جيت فزقت، عرفتي فزقت، جيت فازقه حوايجي فازقين بشتا. الصباح كانت الشمس وفي الليل تقلبات ديك الشمس كلها تقلبات الشتا. عرفتي وعلى شويه نزقل البيس ونبقى نسعي تما عاوتاني ساعه واحده اخرى. غوزمون شافني كنجري ويحبس ليا قبل من لاغي باش نركب. ني كومونديت بيتزا وخديت معاها كلاص نديرو في الثلاجه باش ما يذوبش ليا. باقا ما درتش لي كورس، واقيلا سلتني وعاد غادي نمشي نديرهم. ما مشيتش للفيلم حيتاش وصلت عيانه للدار وجلست نرتاح، واقيلا حتى 2 ولا 3 عاد نمشي نشوف. صباح الخير بنات، ما تكونوا لاباس عليكم؟ باقا مبقى بنعاس، سمحوا لي. بون اليوم غنمشي ليكول، نوجد راسي دابا ماشي ليكول، ما غنمشي ندير اون فورماسيون في واحد لونتربريز اللي كتصايب الكومبوزيت. بالنسبه للبنات اللي ما عارفينش الكومبوزيت، واحد لا ماتيير اللي كيصايبوا بها لي بياس سورتو ديال لي زافيون ديال لي باطو، اللي كتكون فريمون صحيحه وريجيد، ولكن في لو بوا كتكون خفيفه حيتاش كتصايب من الكربون، من دي فيل دو كربون، اون غرو دي تيسيو مصايبين بالكربون و دو لا ريزين. المهم البنات اللي ولا الناس اللي كيقراو هادشي زعما بون الناس اللي في هذا المجال غادي يفهموني دو كوا جو بار. غنديرو اون فورماسيون غيورونا كيفاش لي ديفيرون بروسيدي كيفاش كيصايبوا لي بياس، و جي فريمون ات دونك غنديكم معايا. قلت غتكون شي حاجه زوينه، ما كاينش بزاف د البنات سور يوتيوب داروا دي تروك بحال هكا، و جو ان بروفيتي بور بارطاجي افيك فو شنو كيعجبني ندير. بون نتمنى هادشي يكون انتريسون بور فو. ندوزو 3 جور، جو سي با واش نفلوكي بور لي 3 جور، مي بقاو معايا. Pour la cuisson peut-être. Là on va. Ah, c'est pas. Ah oui non ça c'est trop. Oui non c'est ça. On va le. Il étend bien et plaquer le pli. La forme est un peu bizarre. Le premier pli vous allez avoir du mal à le plaquer bien, parce que il est plat et vous le mettez sur une forme qui est complexe. Donc on fait comment? On met les un premier pli. Vous n'enlevez pas le verre dessus. En fait c'est beaucoup d'artisanat. C'est vraiment beaucoup de manipulation manuelle. Essayez de trouver la... يلا خرجت انا باقا لابس اللعيبه غنحيدها بوز ديجوني وغادي نرجع. عرفتي داكشي ما كتحسش بالوقت حتى كيدوز. جادور فيغ صح ما كتكون جالس في الوقت كتقرا دي كور سي اونوي صراحه. المهم غنمشي نتغدى ونتلاقاو. فوالا جيت نتغدى، مشيت سالاد اللي فيها ما شفتش مزيان، اللي فيها جامبون غنحيدو عندنا ناكلو. خديت ان ساندويتش اوطون طاحتو فرامبواز وعسل. الصبح ما كانش ما بانليش فيها الجامبون وما كتبينش في لي زانغريديون شنو كان، دونك غنحيد الجامبون ناكل الخط وداكشي اللي بقى. رجعت لبست الطبليه
Ouh, je vais reprendre. J'ai hâte حيت ندوزو داكشي لا كويسون. جو بونس بقى لي شي وقت في الليل نشرح لكم شنو كنديرو. حيتاش ممكن دوزت لكم دي فيديو مي ما قلت لكمش جو في كوا. مي المهم في الليل غادي نشرح لكم بور لي بيرسون اللي يعرفوا هذا الشيء باش pardon. Je filme de ce côté. Non, c'est pas grave. C'est pas grave. قلت لكم فاتني في الليل و je vais vous expliquer de quoi il s'agit. Bon, هذه كنا خدامين الصباح. Il est où le fou? C'est au-dessus de le fou. Là, vous pouvez choper les deux. Ça sort plus que vous. Moi, je veux te prendre notre jeu, avec l'autre jeu, il faut que vous allez voir ça. L'autre là, peu importe. Vous allez prendre ça et le poser sur les barres, sur les grosses barres. Bien ensemble. Après, bien à doigt. Et c'est que des écoles d'ingé qui participent à ce concours? Ouais, école d'ingé, architecture navale. Et ça... Ouais, non, c'est ça va. Avec les vis, on ne sait pas comment on serre. Donc là, il suffit de serrer comme ça. Terminé. Sur la presse. Il y en a un qui le prend, là, qui l'amène sur la presse. C'est pas chaud. Prends-toi des gants. Tu l'alignes bien sur la presse, là. Comme ça même. Non, ça vers l'avant. Ah, vas-y. Aligné. Voilà. Ouais, exactement. Ouais. En fait, nous on met, bon, on l'a déjà calculé, mais on met 50 barres dans le vérin. Ce qui fait 5 barres, enfin 5 et 6 barres sur la presse, sur le moule. Et comme on injecte à 2 barres 5, on garde une petite marge. C'est ce que je veux dire. Parce que si imaginons on mettait qu'une pression dans les vérins qui met 1,5, tu injectes, blablabla. C'est ce que je veux dire. Et ça, c'est pas bien. Il ne faut pas mettre les doigts. La sécurité, justement. Non, la sécurité, c'est ça. Ah, d'accord. La sécurité, elle est là. C'est-à-dire que si moi, je vais aller faire ça, ça fait ça. Et on va voir s'il n'y a pas de. Donc là, le cycle est lancé. Non, il n'est pas lancé. Il y a des codes de combien qui vont se passer. Allez, la pauvre, elle est... جيت نترضى خديت ان مورسو ديال الضغط راه كيسخن و هنايا
ان بتي ديسير كو علاش جمعتو هنا حيت عارفه راسي غندي معايا من بعد وما غاديش ندير الفيني والعصير دي ليمون سي تو. البنات جيت نبارطاجي معكم دي برودوي وصلوني قبل ما نسد هذا الفلوغ. بون اول حاجه هي هاد لا بوكس لا بيوتي بوكس ديال ايف روشي اللي عجبتني بزاف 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 بزاف. سهل الثمن ديالها حيت فريمون فيها دي برودوي زوينين بزاف وما وصلينش للثمن د لا بوكس اللي غنخلي لكم في لا بار دانفو. الا لقيتوها فونسي البنات. المهم انا نوريكم شنو فيها كومسا تكون عندكم فكره. المهم لو تيم ديال هاد لا بوكس ايفر اون فلور. ما باش تحل ليا مع بيد وحده. بون هنا كيجي واحد الكتيب المهم فيه المنتجات كل حاجه لاش كتصلح اللي تجي وكتجي بحال هكا. اول حاجه فيها هي هاد المهم ماشي نبته مي بذره الا زرعتوها غادي تولي لكم. راه وراو الشكل ديالها كي غيولي هنايا في الكتيب غتولي بحال هكا. دابا نصايبها معكم في شي فلوغ راهي ما لقيتش الوقت باش نصايبها. فيها هاد لويل دو ماساج بالخزامه وبالزهر. يمكن لكم تستعملوها بوغ ماساج ولا يمكن لكم تستعملوها باش ترطبوا بها الجسم ديالكم. فريمون زوينه. ديجا استعملتها كان عندي مشكل في عنقي راه ديجا كنت قلت لكم داك العام بعض المرات كيتلوى ليا ودرت بها ان بتي ماساج لعنقي. فريمون الي افيكاس. كاين هاد الماسكارا هادي سيكسي بولب راه معروفه هادي عندهم ستان بيست سيلر كما كتشوفوا باقا ساده حيت عندي بزاف ديال الماسكارا محلولين. وهذا الفورما الكبير زعما الفول سايز. كان اوسي هاد لو بارفان ايفيدونس فيها نقول لكم شحال من مليمتر فيها مكتوب بالبيت سي بور سا ما كيبانش مي فيها 15 مليلتر دونك نص ديال القرعه الكبيره تقريبا. فيها هاد لا كريم ايدرا فيجيتال. بون هادشي كامل ما كاملاش 30 اورو. فيها كاع هاد المنتجات هادو. فيها هاد لا كريم ايدراتونط هادي اللي صراحه جاءت نجربها. وفيها هاد التروك اللي هذا هو فين غادي تزرعوا النبته ديالكم. راه كما تكون شفتوا في التصويره كانت في واحد اللعبه بحال هادي. هادشي بور لا بوكس. ابري توصلت بهاد جوج منتجات من عند كيكو. واحد لو ميسالور واحد لو ميسالور واحد لوسيون هيدراتونط اللي باقيين تما مسدودين مازال ما حليتهمش. وتوصلت اوسي بهاد القلم من عند سيفورا في لا كولور مارون اللي الصراحه ما عجبنيش بزاف حيت يلاه جيت نرسم به اولا ما عطانيش اللون يلا وركش عليه شي شويه ويتهرس دونك صراحه ما عجبنيش. ابري افوار في لي زوطر كولور في النوار وداكشي مي هاد لا كولور هادي ما عجبتنيش. صافي هادشي اللي كان بالنسبه للمنتجات اللي بغيت نوريكم. بون انا غادي نخليكم غادي نجبد الكتاب ديالي اللي ديجا قربت نسالي راه ضربت فيه اكثر من النص. غادي نجلس نقرا شي شويه. عرفتي فريمون ليستوار زوينه كتبدا ما كتبغيش ما كتقدرش تحبس. ابخي معناها جو سوي زعما كيعجبني نقرا دونك ما كنملش كنبقى غادا كنقرا. غادي نرطب شي شويه تجيب هاد لا كريم ديال ميرسي عندي غنقرا شويه وغادي نعس. نتمنى هاد الفيديو اللي ديتكم معايا فيها شويه زعما لداكشي اللي كندير تكون عجباتكم تكونوا شفتوا شي حوايج جداد ما كتشوفوهمش في دوطر فلوغ. وغادي نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في الفلوغ الجاي ان شاء الله. باي باي. When I feel that heartbeat, I fly